السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة جديدة. الموضوع ديال اليوم، من بعد ما ضاع كأس إفريقيا بواحد الطريقة دراماتيكية، بواحد الطريقة اللي مستفزة، بواحد الطريقة اللي ما يمكنش، ما جيتش صراحة ندوي على الأسباب هكا الفنية ولا التكتيكية لهاد المقابلة ولا ندوي على الركراكي، حيت صراحة عييت. ما بكل امانه، انا الركراكي الراي ديالي فيه من ناحية قراءته للمباريات، من ناحية الاختيارات ديالو، من ناحية المباريات الودية اللي كان كيلعب مع منتخبات صف ثاني وثالث ورابع في افريقيا، ما دار حتى شي ماتش مرجعي مع منتخب كبير، لا هنا في افريقيا لا منتخب عالمي. لا كنت كنطالب بح الصوت ديالي وانا كنقول له ودي على الاقل ما كانش تقدر تلعب مع منتخبات افريقيا بحال نيجيريا والسينغال وكوت ديفوار ولا الكاميرون ولا حتى مصر ولا الجزائر، على الاقل لعب مع منتخبات بحال الاكوادور، بحال كولومبيا، بحال كذلك فنزويلا، منتخبات عندها تقريبا نفس الخصائص الفيزيائية ديال اللاعبين الافارقه، ولكن لا حياة لمن تنادي. في هذه الحلقة هذه جيت غندوي مع القجع، مع قجيعه القجع. كنظن بانك في هذه البطولة ديال كاس افريقيا تبهدلتي واحد البهدله اللي ما يمكنش. انا في العمر ديالي 33 سنه، تبعت بزاف ديال كاس افريقيا، ما عمرني شفت بحال هاد كاس افريقيا، لا من ناحية الضغط لا من ناحية داك. غادي نقول لك راه الامور يعني راه وصلت لواحد الدرجة اللي ما يمكنش، من التشكيك ومن يعني الحفير من التحت، ومن ناحية حتى رده الفعل ديال الشعوب الافريقية اللي انت براسك كدير معاها المستحيل. نعطيك غير نموذج بسيط. المنتخبات الافريقية ما كيكونش عندها ملاعب واجده، يعني الملاعب ديالها على قد الحال. القجع لا حشومه كاع تقول هذه الهضره. اجي المغرب كاين، واه حنا اش كنديروا؟ ملاعب، سير خذ الملعب اللي بغيتي، لوطيل اللي بغيتي، كلشي خاص على حسابنا، ما تضربش حساب. مع مثلا غينيا، مع النيجر، مع بزاف ديال المنتخبات الافريقية ما كديرش معاهم الحساب. وفي الاخر شنو؟ في الاخر بهدلوك، الاخر فضحوك، شوهوك. هذه هي الكلمه، اش غادي نقول لك، هذه هي الكلمة يعني البسيطة اللي ممكن تقال. هذه هي الكلمة اللي فيها بزاف ديال الحياة، بزاف ديال الاحترام لهاد الشعوب الافريقية ولهاد المنتخبات الافريقيه. شوف غير ردة الفعل ديال باب تياو، هاد الحقير هذا وهاد الحيوان هذا اللي حرفيا بهدلنا وشوهنا وفضحنا، ما فيهاش شي كلمة اخرى. شوف غير ردة الفعل ديالو من بعد الحكم ما اعلن على ضربة جزاء، كيقول لهم يلا صافي سالينا، الامور راه واضحة وباينه. شوف غير هاد الفضيحه، هاد الكم ديال هاد الفضيحة هادي والصدى ديالها الدولي جات من شكون؟ جات من السنغال. فراه ما يمكنش ومستحيل وما متيقش، صدمة وطعنه من الظهر، واللي بغيتي تقولوا قولوا. القجع بارك عليك، القجع كما خلاو الجمهور ديال الرجاء شحال هادي، basta basta القجع، صافي ما تزيدش. الا عندك شوية ديال النفس، الا عندك اصلا، وانا عارف ما عندكش النفس، حنا هكا سبحان الله العظيم عزيز علينا نتبهدلوا، عزيز علينا الدل. الا عندك شوية ديال النفس، اول حاجة غادي تلغي جميع كل شيء، اي حاجة غادي تنظم ديال كاس افريقيا، لا هادشي ديال السيدات لا الفوتسال لا اي حاجه. حنا بلاش من ندير ما علاش، حنا اش بغينا كامله، اش بغينا هاد الروينه كامله؟ صافي الغيها. اي منتخب افريقي ما يلعبش. ولا كنتي كتعرف ولا كنتي ذكي وكتقرا ما بين السطور، فراك هاد الحريره كاملة غادي نخرجوا منها. اسيا، اوروبا، عطى الله، خرج غير من هاد القارة الكحله وغيسهل عليك الله. ولكن كما قلت، حنا عزيز علينا الدل، حنا عزيز علينا الفضيحه، حنا عزيز علينا هكا. داكشي علاش الامور غتبقى بحال هكا، وغيجي عاوتاني الكاس افريقيا ديال السيدات، ارا نظموا هاد الكاس افريقيا ديال السيدات، ارا عاوتاني البهدله، ارا الشوهه، ارا الفضايح، وعادي. هادشي اللي عندي في حلقة اليوم، شكرا والى لقاء قريب ان شاء الله.